Normal هي مكتوب، فهمت كيفاش؟ العجوزة مليحه. والله الحمد لله حبيبي، وانت؟ هذاك هو الصح يا اخو. انا فرحت لك يا اسبانيا، والله فرحت لك. في الحبس، كي كنت في الحبس قالوا لي دخل ما في l'aéroport وقطع ال passe، والله يدوا يحكوا لها. والله فرحت لك يا اخو. ليك يقول في المشاكل خاوتي كوكو في آه لا لا. قبل ما يدخل. لا صاحبي زكي، انا ما لقيتو زيكي فيا، معليش صاحبي، انا خلاص، انا واش كاش لي زيك. على بالي خلاص، انت يا اخو تبت، الحمد لله يا اخو والله. كوكو قبل مازال ما نشوفوا. قبل ما يطيح هضرت مع زوج خمسة داوك، شو ساعة داوك؟ قال لي ضربه. 4:30 5 هكا. ايه قالوا لي. يا اخو انا ماذا بيا نشوف زكي بولادو دوك يامات يامات يتزوج ولادو، خلاص يا اخو. والله كوكو abonnez خلاص. خوتي. تعال. Abonnez هاو داير جديد، abonnez. كيفاش كوكو كجديد؟ كيفاش؟ ضربت. انت.